السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا ومربي أرواحنا وقرة أعيننا سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خيرة خلقه وحبيبه، وبعد. إن شاء الله معنا اليوم سورة الفيل، نقرأها سويا ثم نبين ما بها من أحكام ونصحح تلاوتها ونبين الأخطاء التي يقع فيها أو قد يقع فيها بعض الأخوة القراء. نفتح المصحف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم ترى، ألم كلها حروف مرققة، وعندي الميم ساكنة وبعدها حرف التاء إظهار، وبعدين عندي ترى ترى، التاء مرققة، الراء مفخمة. بقول تاء مش بقول طاء، ما نقولش ألم ترى، لا خطأ، التاء مرققة. ألم ترى، وما نقولش ترى، مفيش ألف بعد الراء. نوصل. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ كيف فعل كلها حروف مرققة، ونفصل الفاء الأولى عن الفاء الثانية. ألم تر كيف، ألم تر كيف فعل ربك، الراء مفخمة وبقية الحروف مرققة. ربك بأصحاب الفيل، بأصحاب الفيل، بأصحاب الفيل. بأصحاب، الهمزة مرققة، الصاد مفخمة، الحاء مرققة، الباء مرققة. بأصحاب، ما نقولش بأصحاب، لا نقول بأصحاب. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ الفيل طبعا ده مد عارض للسكون، واتكلمنا عن المد العارض للسكون في المحاضرة الماضية. ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ ألم حروف مرققة واتكلمنا عنها. الميم ألم، ميم ساكنة وبعدها حرف الياء إظهار. يجعل الجيم مرققة وفيها قلقلة. يجعل كيدهم كلها حروف مرققة، برضو عندي الميم ساكنة وبعدها حرف الفاء إظهار. وخلي بالك من الإظهار علشان ما تقلبوش إخفاء، ما تقوليش ألم يجعل كيدهم في تضليل، لا، خطأ جدا. حتى صاحب التحفة نبه عن هذا الخطأ وقال: واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرف. فأنت ما ينفعش تقول لي
كيدهم في تضليل، وتخفيها لا انت تظهرها، كيدهم في تضليل، تضليل، الضاد مفخمة وتقف عليها شوية، تضليل، ما تقوليش مثلا تضليل تقلقل الضاد، تضليل خطأ، تضليل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل، وأرسل، الواو مرققة، الهمزة مرققة، الراء مفخمة عشان ساكنة وقبلها مفتوح. وأرسل عليهم طيرا، عليهم ميم ساكنة وبعدين حرف الطاء إظهار، طيرا أبابيل، طيرا، طاء مفخمة، الياء مرققة، الراء مفخمة علشان مفتوحة، وعندي تنوين وبعد التنوين حرف الهمزة يبقى إظهار، أبابيل، وده مد عارض للسكون. ترميهم بحجارة من سجيل، ترميهم، التاء مرققة، ما نقولش الطاء، ما نقولش ترميهم، لا تاء، تر، والراء مفخمة، الراء مفخمة علشان ساكنة وقبلها مفتوح، ترميهم، ميم ساكنة بعد حرف الباء إخفاء، ترميهم بحجارة من سجيل، ثاني ترميهم بحجارة من سجيل، بحجارة، تنوين بعد التنوين في حرف الميم إدغام بغنة، من سجيل، نون ساكنة وبعدها حرف السين إخفاء، من سجيل، فجعلهم كعصف مأكول، فجعلهم مش فجعلهم، فجعلهم ميم ساكنة وبعدين حرف الكاف إظهار، كعصف مأكول، كعصف، تنوين والتنوين في حرف الميم إدغام بغنة، مأكول، مد عرض السكون. وعندي طبعا ممكن حد يسألني فيه ميم صغيرة كده تحت اللام، ايه الميم دي؟ اقول لك ان دي ميم الاقلاب، عشان لو هتوصل كلمة مأكول بالصورة اللي بعدها، لو هتوصل اللام بالصورة اللي بعدها، هتقول مثلا مأكول بسم الله، هيبقى عندي تنوين وبعد التنوين في حرف الباء إقلاب. نقرأ السورة مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم، ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل، ألم يجعل كيدهم في تضليل، وأرسل عليهم طيرا أبابيل، وأرسل عليهم طيرا أبابيل، ترميهم بحجارة من سجيل، فجعلهم، ما نقولش فجعلهم، فجعلهم كعصف مأكول. هل حد عنده استعداد أن يقرأ؟ فيش حد عنده استعداد أن يقرأ وصحح له؟
التلاوة. تمام، أقرأ السورة مرة ثانية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. سألني أحد الأخوة سؤال وقال لي معنى السؤال فيه بعض الحروف يخرج معها هواء من الخيشوم، إزاي أحل المشكلة دي؟ الحل في الخلاصة إن ممكن يكون العيب ده من الأنف نفسها، ممكن يكون مثلا فيه لحمية أو فيه انسداد، وممكن يكون عيب في القراءة نفسها، وده نحل مع بعضنا. لو كان حل مثلا لو كان في اللحمية نفسها أو كان عيب في الأنف نفسه يبقى ده بينك وبين الطبيب. إنما لو ما كانش عندك أي مشكلة فالحل بالتدريب، إنك تتدرب على جميع الحروف وإنك تخرجها من غير ما تطلع هواء من الأنف. إزاي؟ يعني مثلا أنا لما أقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم، كده الهواء كله طالع من الخيشوم، الهواء كله خرج من الخيشوم، وهذا خطأ. المفروض إن الحروف ما فيش غير حرفين بس اللي بيطلع فيهم هواء من الخيشوم أو نفس من الخيشوم، اللي هم حرف الميم وحرف النون، عشان الغنة كده بيطلع من الخيشوم أو بيطلع من الأنف. إنما بقية الحروف يخرج فيها الهواء من الفم. هنتدرب مثلا ونقول الله. ازاي اعرف انا بطلع هواء من الخيشوم ولا لا؟ بقول الله، احط ايدي على الانف واسدها واقول الله، مفيش هواء خالص بيطلع من الخيشوم، بكده انا بنطقها صح. طب لو قلت مثلا الله، شفت تستعمل ازاي؟ الهواء كله طلع او نص الهواء طلع من الخيشوم، هذا خطأ. يبقى اتدرب ازاي؟ افتح بقي واحاول ما اطلعش هواء من الخيشوم واتدرب لحد ما اجيبها الله، ونتدرب على الحروف كلها. نطلع مثلا بالالف مظبوط، باء مظبوط، تاء ثاء جاء حاء خاء، وهكذا. نتدرب مثلا على الآية اللي معانا. طبعا عندي حرف الميم وحرف النون اللي فيهم هواء بيطلع من الخيشوم بس. بقول مثلا ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل، شفت مفيش هواء طالع من الخيشوم خالص، يبقى كده قراءتي صحيحة. إنما قرأت ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل، الهواء كله طالع من الخيشوم، ده خطأ. يبقى الحل في التدريب، الحل فيك أنت ممكن بقراءتك تطلع الهواء من الخيشوم، وده يكون غلط كبير لأنك أنت بتطلع كده الحرف مش من مخرجه.
وفي إيدك برضه إنك تصحح خطأك وتصلح من نفسك، وتتدرب إنك ما تطلعش الهواء من الخيشوم، إنك تطلع الحرف من مكانه الصحيح. لو طلعت الحرف من مكانه الصحيح يبقى أنت عمرك ما هتطلع هواء من الخيشوم. يبقى تقول إيه؟ ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل، وهكذا. يلا ممكن يكون حد عاوز يقرأ. مين عاوز يقرأ سورة الفيل؟ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضل يا مولانا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل، ألم يجعل كيدهم في تضليل، وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ممكن يكون حد تاني عاوز يقرأ سورة الفيل؟ شيخ علي ممكن قراءة سورة أخرى؟ حضرتك عاوز تقرأ سورة أخرى؟ تفضل. شيخ إذا يمكن العلق أو طويلا نوعا. سورة العلق، تفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى، طرف خمر، لا يطغى، لا يطغى. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى، إن إلى ربك الرجعى. نعم. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى، أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى، أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. جزاكم الله خيرا. جزاكم الله خيرا على حسن الاستماع، وإلى اللقاء في اللقاء القادم إن شاء الله يوم الأربعاء الساعة 9. لا تنسوا التسجيل في المحاضرات القادمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.